FM. الكلمة ليك. بيو يحضر بحضنا اخصائي الاعشاب الطبيعيه سامي مناهي. عسلامة سامي، شنحويلك لاباس؟ الحمد لله عايشك ربي يفضلك. صباح خير يعني. نضحك على اشرف معنا في التكنيك. ما فهمتش بيه اليوم، لازم ياكل الفريز ظهر لي اشرف. تبارك الله عليه انرجيتيك واحد صح عليه. فوالا دونك سامي اليوم نحكيو على الفريز كما قلنا. فوالا اشرف ركز معنا بالكدا اليوم. للصحه وللجمال. باش نبداو بالوريجين نتاع الفريز نحكيو عليه. هو من العهد النيوليتيك، معناتها من العهد كيما نقولوا عهد الحجر. وقت يعملوا بالحجر سكينه، معناتها 8000 سنه مينيموم قبل المسيح. فهمت؟ الوغ الفريز معروف برشا بيان سور، هو كوم البوس معناتها ليتا سبونتاني، ما نقولوش سوفاج، نقولوا سبونتاني خير. معناتها مش وحشي هو. الوغ لي زوازو هذوك ميغراتور هزوا كل شيء، اما معروف برشا في امريكا، القاره الامريكيه السود والنور، في الازي وفي الاوروبا اوكسيدونتال، وفي تونس عندنا لهنا تبارك الله. ما ننساوش كابون تاعنا قربه وتزركه اللي هما 25% من البرودكسيون تاعنا تاع تونس كلها لهنا في تزركه. خي بيان. دونك نحن توا في الموسم نتاع الفريز. فوالا والفريز عنده برشا منافع. هذاك علاش اكيد احنا اخترنا نحكيو عليه سامي، باش نقولوا للناس كولوا الفريز، وعندنا دي ماسك زاده بالفريز باش نعملوهم. نبداو بالسونتي والمنافع نتاعو للصحه. يعطيك الصحه امل. الوغ السونتي هو اون سورس نتاع فيتامين سي. راهو الفريز عنده 3 فوا بلوس كو لورانج ديجا، 3 مرات. عنده برشا حاجات اخرين، ونعرفوا الفيتامين سي هو معناتها كونتر فيوسمون كوتاني للبشره والقشره والكل. الوغ زاد برشا للبو الفيتامين سي، برشا للبو. طبعا بعد نزيدوا نقولوا معناتها شي في البوتي وكل شيء. وعنده زاد سورس نتاع فيتامين بي اللي هو فيه الاسيديتي نتاعو اسيد فوليك، سيتادير لا بي 9، فيتامين بي 9. الفيتامين بي 9 نعرفوها اللي باهيه للسيستم ايمونيتير نتاعنا. معناتها المراه زاد اللي الكوب اللي باش يعمل عائله يكون اسره وكل شيء، باهي الفيتامين بي 9 للمراه، خاطر هو اللي يكون الطفل قبل ومن بعد. الوغ فيتامين بي 9 سي تري امبورطون. اللي ريش اوسي بيان سور اون بوتاسيوم. البوتاسيوم كما حكينا فيه زاد قبل، هو معناتها ديما عندك كي تعمل كونسومي معناتها 1 غرام دو صوديوم اللي هو سيل دو تابل شويه ملح، ماذا بيك وقت من بعد تاكل الفريز خاطر يعمل 3 فوا بلوس الصوديوم. ولي فما ان اكيليبر. واضح. داكور. ليكيليبر هذوما نحكيو عليهم اكثر، اللي هو البيو فلافونويد. شنو معناها؟ الوغ لي فلافونويد هذوما نلقاوهم زاده في الريزان، نلقاوهم في الجنجامبر. الجمعه اللي فاتت ما حكيناش برشا فيها الكل. الوغ لي بيو فلافونويد هذوما سي دي موليكول، فهمت؟ الوغ ديفيرسيفي، معناتها يبرميت دو ديفيرسيفي لي فيتامين اللي كليناهم. اللي خذيناهم الماكله اللي خذيناها يبقى فيها لي بيوفلافونويد، يبرميت دو ديفيرسيفي اي اكيليبري الفيتامينات اللي كليناهم. الوغ il maximise معناتها باغ اكزومبل لي بيان في نتاع الفيتامين سي. في عوض مره لي فلافونويد اللي هما في وسط الفراز يزيدوا يقويوا. واضح. معناتها سي تري امبورطون الحاجه هذيا. البيوفلافونويد راهم حاجه معناتها خارقه العاده. نلقاهم في لي ليغوم وفي لي فروي، مش الكل. الفراز فيها برشا. تري بيان. داكور. كيما الجمعه اللي فاتت قلنا على المونغانيز. المونغانيز هذا فيها الفراز. المونغانيز هذا باهيه. الوغ في برشا منافع معناها. فيه زاد لي فيبر، فيه الفيبر فيه الزنك، فيه الفير، لي سيل مينيرو نتاعو فيه ابو دو كونتيتي. مي الاكثريه الفيتامين سي والفيتامين بي. والحاجه الباهيه معناتها ربي سبحانه يعرف يعمل. راهو سي والله ساعات واحد يعمل دي ريشيرش بهذوما معناتها يقعد باهت. وي اللي بيو فلافونويد هذوما ما تلقاهمش في بلاصه اخرين، اما هما كي يبداو في الفراز توا كيما في الفراز هما يعاونوا معناتها اكسونتوي لي فيتامين تاعنا. يكون عندنا ما عرفش انا ديزون انا ناخذ 10 غرام جي بوزوان ما عرفش تو تاع فيتامين سي، في عوض ناخذ معناتها لي جيلول اتسيتيرا ناخذ باغ اكزومبل انا 4 ولا 5 كعبات فراز. معناتها فريمون النهار نتاعي بالفيتامين سي سيتغذى. سي خذيت الكميه اللي حاجتي بها الكل. الفلافونويد يزيدوا. واضح. حاجه تري بيان تري بيان. دونك في الصحه ما نجموش نحكيو على الفراز. فوالا ننصحوا به الناس الكل اللي قاعدين يسمعوا فينا باش ياكلوه. اللي يعملوا في الريجيم ما يزيدوهوش الصحه.
والله الرجيم يحب ينجم يزيدش السكر سيفري خاطر هو يتاكل راهو يتاكل حتى بلاش سكر يتاكل. يغسلوه بالماء بارد ولا تعملوه جو. شوف 3 جو بار سيمين معناتها نهار بعد نهار تعمل جو دو فراز راهو القاعد فريمون البو نتاعك جون يسن. وسورتو سامي كي تزيد معاه شويه سيترون ياسر بنين يولي. هو اللي باش يزيدوهم وقتها يولي يقو. فما واحد يحب هكا شويه سيترون، يحب يزيد فلور دورانجي، يحب شويه سكر، برشا حاجات. انا نعرف ناس تحط الفراز في الماكله معناتها باغ اكزومبل ياكل معاها بروكلو. والله انا ريتها وقالوا لي عليها علاش. اول مره انا نسمع بها. سي فغي هو علاش خاطر البروكلو فيه كالسيوم. اي كوم نرجعوا للبيو فلافونويد تاع الفراس يقويوا الكالسيوم. واضح داكور. فوالا معناتها فما اكيد معناها ننصحوا الناس الكل باش ياكلوا الفريز. نتعداو للبوتي توا. قبل ما نعطيو سامي لي غوسيت اليوم اللي معناها محضرينهم، اول حاجه انت قلت لي عليها لازمنا نعملوا تيست على الالرجي. صحيح نعملوا التيست هذايا اللي تري امبورطون خاطر تعرف عنده الاسيد نتاعو ينجم يعمل دي رياكسيون معناتها ان بو هكا نوسيف. كيفاش نعملوا التيست؟ الوغ تري سامبل. البوني نتاعنا اليد نتاعنا قبل من ساعات نقيسوا مش نقيسوا بلوتو نسمعوا دقات القلب. وي لي فان هذو تحط انت تعمل جوست غراتي تاخذ ان بتي مورسو هكا تاع فراج اي فو غراتي. فهمت؟ كان عندك دوت اللي انت عندك الرجيك سي ابري 24 اور تحس هكايا دي مونجيزون تبع حاجه هكايا تحك فيك ولا تلقاها حمراء. لا تو سي اللي انت عندك الرجي. دو بريفيرونس وقتها تمشي بيان سور الميدسان وتشوف كومون معناتها. سينا بالنسبه للناس اللي ما عندهاش الالرجي باش نعطيو دي روسيت اليوم. دي روسيت اليوم عندنا للبوتي وباش نبداو بالروسيت انتي اكني. وي الوغ هذه كما قلنا على الفيتامين سي اللي فيها برشا. الوغ ناخذوا 7 مورسو دو فريز، ناخذوا 7 كعبات on va les mixer. نزيدوهم مغرفه عسل ونحطوها في dans une crème aigre. اكر معناتها كريم مخدومه عاقده. داكور. ونخلطوا هذوك الكل ونعملوا في لي كوان اللي عندنا معناتها لكني هذاك نحطوا حبوب ظراف دي بوتون كل شيء نحطوا عليهم هذوك بوندون 10-15 مينوت. فهمت؟ وتنزيدوا من بعد نقولوا على لي سوك نتاعهم الليكيد اورغانيك هذايا اللي هو يخزن المنافع نتاع الفراز اللي توا باش يدخلوا في القشره اترافيغ لي بور نتاعنا. هذاك يخزن ويحاول معناتها يعمل لك سوان تري بيان كونتر لاكني. داكور. عندنا الغوسيت الثانيه هي انتي ريت. وي عندنا انتي ريت كيف زاد اون فا باتي سيت فوسي لي دو فراز نتاعنا هذوما وباش نخلطوهم بالاو دو روز. ماء الورد والا معنا توا الزهر الفلور دورانجي. اليزي كيف الوغ نعملوا هذيك بالواحد ونخليوها في لي ريد تاعنا بوندون 20 مينوت ومن بعد غنسيها لوتيال. كل حاجه. الوغ من بعد الغوسيت انتي ريد عندنا دو غوسيت دو زونا اللي هي اكسفوليون. هو الرماد باش نعملوه اكسفوليون سي بور لي سيلول مورت وانتي تاش اي انتي تاش يعطيك الصحه. الوغ هذوما ناخذوا لهم الكونتيتي نتاع الفراز كبيره شويه. ديزون ناخذوا 1 كيلو تاخذ من الكيلو هذاك تاخذ ابوبري 200 غرام تحطهم اكوتي نغسلوهم بالماء بارد نتفكروا ونحيوا لهم الورده نتاعها هذيك نقصوهم على 2 ونزيدوهم ويل دوليف وكل عاده نحطوا لهم السكر. زيت زيتونه حطينا نحن اخر مره شويه ملح اي وسكر اللوي السكر خاطر احرش شويه. الوغ سا يفايدي فهمت. او ميم طون يخلي لك خاطر دي فوا لازمنا ان بيت بارونتيز. شوف الملح كي نحطه ساعات تلقاه واحد عنده جرح ما في بالوش بيه. الملح ينجم يقلقوك باش يعمل الدم الكل. فهمت؟ داكور. مي السكر او كذا ما عندوش هو حتى شيء ينجم يحط الملح توجور افيكاس. نحن قلنا بالكش يشتهيش ياكل حاجه قبل ما يعمل بدنه. الوغ هاكا قلنا السكر ويساعد. السكر فما كيما الجران هكا ظراف هما صغار شويه ويعاونوا وتعمل
بيه جوست معناها تحطوا ولا تعمل ولا تخدموا كيما الجوماج تخدم تعمل ماسي معناتها بالسيركولير. الوغ يدك تبدا مش كيما اون يونيفورم باش تعمل شعرك، تعمل باش تخلي ليفي نتاع الغمال هذيا تعاونك لي سيلول مورت. فهمت؟ الوغ تدهن وانت تعمل تدور في يدك داكور من الساقين للوحده. اوكي 800 جرام برك. 200 جرام تاع الفراز مخليناهم à côté. علاش باش نعملوا بهم اي ناكلوهم باغ اكزومبل. علاش لا انتي سيرن باش نعملوا بهم. اي نعملوا بهم هذوما لي دو زونام تاع الاكسفوليون ونعملوا بها لونتي تاش. 200 جرام هذوكم لونتي تاش. علاش؟ خاطر نحن اون فا اونلفي لو سكر ونزيدوها السيترون اللي حبيت انت نزيدوها. فوالا معناها فريز وسيترون وويل دوليف. ويل دوليف باش تعمل به الانتي تاش. داكور للفيزاج نتاعك ولو كور معناتها الكل. تعمل كما قلنا السكر. شنو باش تنحي انت من الغسالات هذيك الكل؟ باش تنحي السكر وتحط لها السيترون. تري بيان داكور تري بيان. باهي عندنا زاده بتاع لي سيرن. انتي سيرن انتي سيرن والكل. الوغ لي سيرن كيما قلنا على الكونكومبر جمع لي فات ولا حاجه لي رونديل هذوك دو فراز كالعاده نظفوه بالماء بارد. ديما تفكروا الماء بارد نظفوهم ومن بعد اون كوب رونديل ونحطوهم سو لي زيو. وحقا بربي عمل نسيت قالوا لي يا ميدسان قال لي الفراز اللي يبدا واحد سورتو ناقص نضر إناكو معناتها فريمون يسلس روحه يحط في الفريغو الكونتيتي هذيك وكل مرة يحاول على طول العام بوندون 8 موا ياخذ توجور كل نهار entre 5 et 6 fraises. Très bien. يراوي قوي نضر برشا. Très bien. Donc سامي الوقت هو محل في ساعة يتعدى معاك. سامي إجا نقول لك حاجة أنا حبيت نقول للناس اللي قاعدين يسمعوا فينا اللي راهم لي غوسيت هذوما إفيكاس أما ما تنجم تعملهم كان ما تبدا عامل جوماج في وجهك لازم تبدا البوم تاعك نظيفة باش تلقى فوالا الريزولتا اللي أنت تحب عليه. ما تبداش البوم مسخة ونحط عليها ديريكت ماسك معناها ما يعطيكش ريزولتا. بيان دي يعطيك الصحة في هذه خاطر فريمون تحل لي بور نتاعك وتنظف قشرتك من لي توكسيك نتاع البرا اللي خذيتهم وكل شيء. مش تدخل ديريكت تاع فوالا نو فوالا بيان نتر في دقيقة سامي فيت في. الوغ فوالا نحن نعيشوا توا في ايكو سيستيم معناتها نيميريك. الوغ اون اي بومباردي بديزانفورماسيون سون ريان فير معناتها تعمل شيء يبخلك شيء ولا يبخل برشا وكل شيء. هذايا ما يلزمش معناتها يخلينا ندخل في اللونكسيتي. اللونكسيتي هو تولي تحس روحك معناتها في دونجي وكل شيء. الوغ نرجع لي فلافونويد. لي فلافونويد هذوكم كي ناكلوا الفراز وكل شيء يعطيونا بور لوتي كونتر لا ديبرسيون. يخليك معناتها انت كي تمشي يعطي للسيرفو نتاعك تولي تعمل معناتها الطاقه الايجابيه ويخليك يعاون زاده بور برودوير معناتها دي نوفو نورون. لي نوفو نورون هذوما ماك تعرف على دو 30 طون والفوق شويه نبداو نكسروا فيهم برشا. فوالا دونك يخليك وان بليس نحن نعرفوا فيتامين سي زاده يعطيك الانرجي ويخليك ديما ناشط. فوالا يعطيك الصحه سامي. يعطيك الصحه مالا الوقت الوقت ساعه تعدى. دونك فوالا كانت هذه بيو كاب اف ام الكلمة ليك.